إيه قلبي كي راني دايرة وعلى قلبي، إيه على رقبتو على قلبي أنا وتبكون الدمعة حلالي وكي راني دايرة أبويا. إيه ولا رقبتو على قلبي تبكوا معايا الدمعة الحنينة. إيه لالي نغني بعد بناتي الوحشات نغني لكم ونداويكم غير قلبتي. سال وجهك حاج شكون ما عارفاش كراك والو يا الوحش كراهو تما. سلموا لي على الوحش، قول لهم خالتكم سلطانة راها مسلمة عليكم. وحكوا قولوا خالتكم، قولوا الوحش، قولوا خالتي سلطانة راها ديرنا الحشاش وداوينا. شوف هذا السال وجهك حاج شكون اللي ما يعرفاش، حنا منا نقولوا له السال وجهك حاج، رانا نديروه في الخبز ونديروه في كل شيء. ها هو وينه مليح للبرد هذا، كنا بكري نعجنو العجينة هذه هي ونديروه السال وجهك حل، نتوما كي تقولوا له. وهذا يقول له العود القرنفل، حنا منا نقولوا العود والقرنفل، نتوما كاع كي تقولوا له. وهذا التمر تاع الحميره، هذا التمر تاع الحميره كاين اللي يقول له العضوه، كاين اللي يقول له التمر الحميره، حنا نقولوا له منا التمر الحميره. يا قدري كاع تمر الحميره داير كي الحمار ولا كيف يا قدرتي ما نعرف، كل واحد ولغته، ولا حنا كاع بلاد وحده وكل واحد ولغته. والله لا الحمد لله ربي الحمد لله. هذا السانو هذا اللي قلت لكم، ها هو تشوفوا فيه، هذا تدقوه ترطبوه السانوج، هذا السانوج تدقوه ترطبوه، وكي ترطبوه تحكموا منه كي تدقوه. انا مانيش دقاته منكم، تحلوا التمرة هاك وتعمروها هكا هكا، ماشي قاع تعمروها شوية، والعود القرنفل تاني تدقوه وديروا تاني هكا وتقفلوا. تحلوا والتمر تكونوا غاسلينه بميه دافيه باش يكون طري، باش كي ديروا يكون طري، باش كي تحلوا التمرة هكا وتقلعوا العلفه وتعمروها سانوج وتدوا من القرنفل تاني تعمروا وتقفلوا، ديروا شوية شوية هكا قريصه قريصه هكا، شو قاعد تعمروا ايوا وتقفلوا، ديروا 30 ديروا قد شهر وتقفلوا عليها في القويصه وتخلوها. هذه لاش خالتي سلطانه؟ هذه للوالده المبروده، الوالدة اللي تكون مبروده داركم البرد يا والوحشات مساكين كاع راه ضربهم الورد يا غرب قدرتي. كاينه اللي راها بطات في الزيادة، كاينه اللي قعدت 10 سنين ولا 12 عام وعاود ربي جاب لها غير على حشيشه ولا ببوشه رفدت في الكرش. ها وهذا ربي روح نقول لكم يا بناتي، والله يا بناتي وصدقوني شاني نقول لكم ما تقطعوا لياس. المراة كاع المراة عمرها ما تعقل في الدنيا هذه، المراة عمرها ما تعقل الا كانوا بنات النساء محزمين ويجي النهار اللي يحلها ربي كيما هاك وترفدوا. صنتوا لي يا بناتي، والله يا بناتي على حشيشه كيما هاك اللي راكم تشوفوا بها خالتكم سلطانه راها توريكم فيها وتقول لكم عمرو غير بهذا التصويرات يحل لكم ربي ان شاء الله. انا قلعت العلفه وانتم انا قلعت العلفه وعمرت هذه الحشيشات وانتم يعمر لكم ربي الوالدة، تقلع لكم البرد من الوالدة يا بناتي كيما صلى على النبي. هذه الوالدة المبروده وقول قالتها خالتي سلطانه كيف الوالدة راكي تقولي.